الفيديو ده هنتكلم فيه عن زيت النعناع وازاي نستخلص زيت النعناع. اما بالنسبه للناس اللي ما شافتش الفيديو بتاع زيت النعناع، فهي الفكره ان زيت النعناع ده محفز قوي قوي لنمو الشعر وينشط الدوره الدمويه في فروه الراس. بالاضافه ان اتعمل عليه البحث ده كان معمول على الفئران، والنتيجه بتاعته كان ان هو بيعادل مينوكسيديل 3%، يعني كانك بتستخدم مينوكسيديل 3% لو استخدمتي زيت النعناع. والناس اللي ما تعرفش المينوكسيديل هو دواء للصلع الوراثي او علاج للصلع الوراثي. ولكن استخدام زيت النعناع مش بيتوقف فقط على نمو الشعر، انت ممكن تستخلصي اي زيت عطري زي زيت النعناع وتستخدميه في حاجات كتيره قوي مفيده، زي بقى التساقط، زي التكثيف، زي تطويل الشعر. كل الحاجات دي هنتكلم فيها في الفيديو ده. خلينا الاول نتكلم ازاي نستخلص الزيت الاول، وبعد كده هنعرف ازاي هنستخدمه مع ايه ونستخدمه امتى مع كل حاجه فيه. الادوات اللي احنا بنحتاجها طبعا سكينه، وبالطبع النعناع بيكون مغسول وتسيبيه ينشف، لازم يجفف تماما، او تجففيه بالبلاور او بالسشوار. ونجيب السكينه طبعا كالعاده بنطلع الورق بتاع النعناع. بعد ما خلصنا الورق كله بالشكل ده، بقى عندنا الكميه دي من الورق، هنجيب السكينه ونقطعه كله كده لحد ما يبقى معايا قطع صغيره بالشكل ده كده زي ما انت شايفه. دلوقتي هيجي بقى موضوع الاستخلاص. على حسب النوع او حسب المشكله اللي عندك هنستخلصه بالطريقه بتاعتنا ازاي. اول حاجه عندنا طريقتين للاستخلاص، استخلاص على الدافي واستخلاص على البارد. عشان في ناس عندها مشكله مع الاستخلاص على النار او كده اللي احنا عملناها في زيت الروزميري. الناس دي لازم تبقى عارفه يا جماعه، غلي الزيت في الميه ما بيبقاش بيغلي، الزيت عمره ما بيغلي في الميه، الزيت بيبقى دافي فقط. يعني ممكن انت حاطه الزيت جوه الميه بالطريقه اللي احنا كنا عاملينها قبل كده في الروزميري واللي هنشرحها دلوقتي، لو حطيت صباعك في الزيت مش هيحصل لك اي حاجه، تلاقي زيت دافي جدا. فده مش غلي، ده مش على السخن زي ما هم متوقعين، ومجرد تدفئه بسيطه جدا ما بتضرش وما بتفقدش الزيت خالص. ودي الطريقه اللي احنا هنبدا بيها في الاول، ولكن لازم تحددي الاول لان ده زيت عطري، والزيوت العطريه دايما محتاجه زيت حامل معاها، يعني زيت ناقل يشيل الزيت ده ويتحوله لزيت عادي تستخدميه. لان استخدام الزيت العطري نفسه، يعني احنا لو عصرنا ده واستخدمناه على فروه الراس ممكن يحصل مشاكل ويعمل قشره ويعمل حروق كمان في فروه الراس. فالافضل ان احنا بنختار زيت ناقل نحط فيه الزيت العطري بتاعنا اللي هو زي زيت النعناع علشان نستفيد من فوائده وفي نفس الوقت ما يضرناش. فاحنا لو بنعاني من تساقط في الشعر او صلع غير وراثي او شعرنا بيتساقط بطريقه زياده شويه، يبقى هنستخدم زيت الزيتون لان ده فيه فوائد كتير جدا للشعر وللجسم عامه، فده ممكن تستخدميه مع زيت النعناع. طب انا لو عندي مشكله مثلا ان انا شعري مقصف، في تقصفات في الشعر وفي نفس الوقت خفيف، بس احنا يهمنا دلوقتي التقصفات، يبقى هستخدم زيت جوز الهند. ولو انا عندي مشكله في الكثافه بتاعه الشعر وشعري ما بيطولش، يبقى استخدم زيت الخروع. استخدامهم ازاي؟ استخدام الزيت مع النعناع، كل اللي احنا هنعمله ان احنا هنجيب حله ميه سخنه هنحطها على النار لحد ما تغلي، بنسيب الميه تغلي تماما. بعد ما تغلي خالص نجيب حله بايركس او طبق بايركس نحط فيه الزيت بتاعنا اللي هو الزيت الناقل. انا عن نفسي اشتغل بزيت الزيتون. بنحط زيت الزيتون في الحله دي، بعد كده نحطه يغلي ونحط عليه النعناع او الماده اللي احنا نستخدمها اللي هو النعناع، ونسيبه ونقلبه لمده ساعه. بعد ساعة بنيجي وبنبدأ نصفيه من الزيت بتاعه أو من الشوائب اللي موجودة فيه، وبنعصره كويس جدا بالشاش زي ما احنا شايفين كده لحد ما يظهر معانا زيت. بعد كده بنسيبه فتره. عندنا اوبشن تاني بقى ان احنا بعد كده نسيبه زي ما هو بالشوائب اللي فيه ونبدا نصفيه لما نيجي نستخدمه فقط، وده بيكون افيد. دي الطريقه الاولى. الطريقه الثانيه للناس اللي عندها مشكله مع درجات الحراره او مع استخدام البوتاجاز، انت هتجيبي النعناع زي ما هو كده، وهتجيبي الزيت اللي انت عايزه تستخدميه، المقدار اللي انت هتستخدميه. انا هستخدم زيت الزيتون زي ما قلت عشان التساقط، وهنحطه في برطمان، اي برطمان فاضي، ونحط كميه الزيت اللي احنا عايزينها، ولتكن دي مثلا حوالي 2 سم او 3 سم في عرض البتاع دي، يعني تقريبا تقدري تقولي 150 جرام. ونجيب زيهم نعناع ونحطهم معاه. في ناس بتقول ان المفروض الزيت يتخزن ويتعتق في مكان مظلم، تمام؟ فهي الفكره مش في مكان مظلم ولا حاجه، اهم حاجه في الموضوع ده ان يكون في مكان دافئ، ولكن احتياطي احنا هنخليه دافئ ومظلم في نفس الوقت. ازاي؟ احنا بنقفل البرطمان بعد ما حطينا فيه الحاجه، نتاكد انه اتقفل ونرج كويس، نخليه كله يختلط ببعضه بالشكل ده، ونبدأ نجيب بقى المكان المظلم بتاعنا. هتجيبي اي شراب قديم عندك، شراب، وتقومي عاملاه كده وملبساه للبرطمان، ويكون بقى شراب صوف، يعني ده شراب صوف تقيل جدا. وزمان زي ما كنا بنعمل كرة الشراب، مش عارف مين عملها، بتلفيها لف وبعدين تقلبيه كمان قلبه، وهكذا.
كده لا بيدخل له ضوء وبيفضل دافي. بعد كده نحافظ عليه في المكان ده، بس لازم تحتفظ بيه مش اقل من اسبوع، ويقال انك انت تستخدميه المفروض فوق ال 20 يوم. فانت تسيبيه اكبر وقت ممكن تسيبيه فيه في مكان ما وتنسيه. بعد ال 21 يوم بتيجي تصفيه وتبداي تستخدميه على شعر. طريقه استخدام الزيت سواء معمول على النار او معمول على البارد بالطريقه دي، انك انت هتستخدميه من مرتين لثلاث مرات في الاسبوع. ده لو ما بتستخدميش اي حاجه خالص، تستخدميه من مرتين لثلاث مرات في الاسبوع بالنسبه للناس اللي بتعاني من التساقط. وتستخدم معاه ديرما رولر، يعني كل مره تحط فيها الزيت تحط ديرما رولر. طيب الزيت انت دلوقتي بتحطه فين؟ على شعرك ولا على فروه راسك؟ لا، بتحطه على فروه الراس وتستخدم الديرما رولر. وبعد 4 ساعات من وضعك للزيت تغسل شعرك بشامبو، اي شامبو. مع العلم ان انا ان شاء الله في القناه الجديده هعمل قناه فقط للوصفات، هعمل لكم ازاي تعملوا شامبو طبيعي تستخدموه بعد الحاجات دي. طيب هل الكلام ده اللي بتاع زيت الزيتون ده بينطبق مثلا على زيت الخروع او زيت جوز الهند؟ لا، ده بيتطبق على فروه الراس. دول ما ينفعوش يتطبقوا على فروه الراس خالص، اللي هو زيت جوز الهند وزيت الخروع. ليه؟ لان هم زيوت تقيله، لو خدت بالك الزيت تقيل جدا، فانك تحطه على فروه الراس هياخد وقت كبير جدا على ما فروه الراس تستفيد بيه. ده معمول عشان التقصف وده عشان التكثيف بتاع الشعر او تطويل الشعر، الشعر يبقى طويل. زيت الخروع للتطويل وزيت جوز الهند للتخصص بتاع الشعر اللي يبقى الشعر الهايش الضعيف ده. بتستخدمي جوز الهند طبعا مع النعناع. بتستخدميه ازاي؟ تستخدميه على الشعر، تستخدميه على شعرك، تمسكي شعرك كده خصله خصله وتمشيه عليه. ده ممكن على حسب الكميه اللي انت تحطيها، لو حطيتي كتير يبقى تحتاجي تغسلي شعرك، ما حطيتيش كتير ممكن تستخدميه بصفه يوم ويوم تقريبا، مش هيبقى عندك اي مشاكل معاه. وطبعا تحافظي على انك تغسلي شعرك على الاقل مره في الاسبوع بالشامبو طبعا، علشان تستفيدي من الزيت في كل مره تستخدميه فيها. لانك طبعا المفروض ما تحطيش زيت على زيت، لانك لو حطيتي زيت انت اوريدي شعرك مشبع بالزيت اللي قبل كده، فمش هتستفيدي حاجه من الزيت الجديد او هتستفيدي استفاده قليله جدا. والافضل دايما ان الزيت يتحط على فروه راس او على شعر نظيف. ما بقولش انك تغسلي شعرك كل مره قبل الزيت، ولكن على الاقل بالنسبه للسيدات من مرتين لمره على الاقل بالشامبو. اما بالنسبه للرجاله بقى مرتين ثلاثه، ولكن يكون شامبو صحي ويكون ما فيهوش العناصر اللي بتحرق الشعر واللي اتكلمنا عنها في الفيديوهات اللي فاتت. اتمنى اكون فدتكم في الفيديو ده. وهعيد تاني يا جماعه، الزيت ينفع يستخلص على النار عادي جدا مش هيفقد خواصه، والزيت ممكن يستخلص على البارد برده مش هيفقد خواصه. واتمنى للجميع دوام الصحه والعافيه. وما تنسوش لو عندكم اي اسئله او اي طلبات ممكن تسيبوها في كومنتس. ما تنسوش برده تواصلوا معانا على الجروب. ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك للفيديو، سبسكرايب للقناه وتفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد.